أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالله عز وجل لم يرسل نبيا من الأنبياء ولا رسولا إلا أمره بالصلاة. ولو تتبعنا آيات القرآن الكريم وجدنا جميع الأنبياء مأمورين بالصلاة. فنوح عليه السلام أمر بالصلاة، ومن بعده من الأنبياء، وسليمان عليه السلام، وإسماعيل عليه السلام، وموسى عليه السلام، كلهم. وحادثة الإسراء والمعراج عندما مر النبي صلى الله عليه وسلم بموسى لما فرضت الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث طويل في هذا دليل على أهمية الصلاة. والنبي صلى الله عليه وسلم أمره الله عز وجل بالصلاة وفرضها عليه في السماء، لم يفرضها في الأرض، وجميع العبادات فرضت في الأرض. هذا دليل واضح وقطعي أن الصلاة من أهم العبادات التي يهتم بها الإنسان، والله عز وجل جعلها الركن الثاني من أركان الإسلام. ولو نظرنا إلى حياة النبي صلى الله عليه وسلم وجدناها كلها معلقة بالصلاة. فكان في أحد الأوقات يقول لي بلال: أرحنا بها يا بلال. وإذا فزعه أمر لجأ إلى الصلاة. والله عز وجل في محكم التنزيل قال: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. وفي الآيات كثيرة جدا التي تتكلم عن الصلاة، ومن أهمها أنه لما يسأل أهل سقر قالوا إن من الأسباب التي وضعتهم في سقر، من جملة الأسباب لم نكن من المصلين. إذا بدأوا بأول سبب من الأسباب وهو عدم الصلاة، ومن بعدها أنهم لم يؤمنون بالله كذلك. ولو نظرنا إلى آيات أخرى كثيرة وجدنا أن الله عز وجل أوصى عباده بالصلاة في مثل هذه المناسبات. ولو نظرنا إلى حياة النبي صلى الله عليه وسلم في رمضان فوجدناه يقوم الليل إلا قليلا، وفي سورة المزمل كذلك. وأما في العشر الأواخر فكان النبي صلى الله عليه وسلم يقوم الليل كله، وكان صلى الله عليه وسلم يقوم حتى تتفطر قدمه، فتقول له عائشة رضي الله عنها في معنى الحديث: أنك ألم يغفر الله لك، أو قد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفلا أكون عبدا شكورا. فهذا وهو مبشر بالجنة، وهو قد غفر له، وقد بين الله له أنه قد غفر له، ومع هذا يكون عبدا شكورا فيقوم الليل كله. فما بالك بنا نحن والعياذ بالله، من يتساهل عن الصلاة، أو لا يصليها في وقتها، أو لا يجعلها في أولوياته. ومن أهم الأولويات في حياة المسلم أن يحافظ على الصلوات الخمس، لأن الله عز وجل قال: نحن نرزقك والعاقبة للتقوى، بعد الصلاة، بعد الأمر بالصلاة. فقال العلماء أن الإنسان إذا رتب وقته في الصلاة وحافظ على الصلوات الخمس فإنه يترتب وقته كله ويصب عليه الرزق صبا. والله عز وجل قد بين أن يوم القيامة أول ما يحاسب عليه، في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أن أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فمن ضيعها فهو لما سواها أضيع. وتعلمون أن الإنسان يدخل في صلاته فيكتب له نصفها، ربعها، ثلثها، وأنتم تعلمون الحديث. والنبي صلى الله عليه وسلم دائما كان يفزع إلى الصلاة، وكان يأمر أهله وأصحابه بالصلاة في كل أحوالهم، حتى في المعركة فرضت صلاة الخوف، وفي السفر من التخفيف فرضت صلاة قصر السفر، وفي الحياة العادية زيد عليها بالسنن الرواتب، وزيد عليها بالنوافل. هذا كله ليكون الإنسان معلقا دائما في صلته مع ربه في هذه الصلاة. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أنت الرسول الأحمد، أنت النبي محمد، أنت الأمين على الورى، ذكر يطيب ويخلد، ذكر يطيب ويخلد.